ب 12,000 راح اسويك zengin، راح تشتري سيارة وتتزوج وشنو ببالك تشتري. تفضل خويا. الله يرزقك يا الله رب. يوديك. اسويك zengin ب 12,000. ب 12,000 اصير zengin؟ الا 12,000 خل اقوم اشتري بيها يا الله. ازوجك واخليك تشتري سيارة. والله ما تعطيني اياها بدي اشتري سيارة. مو هاي قلبي، هاي تحدي السيارة. اعطيني 12,000 بالسلامة. معقولة هاي تخليني اشتري سيارة؟ على كيكي اشتريتها السيارة. بالعافية عليه السيارة. شنو قصة القاصه؟ تعال يا ابو جلده. شنو استادي؟ اليوم الله رزقك ب 25، تشخط على ال 25، تجيب ال 25 تخليه هنا. الباچر الله رزقك ب 50,000، تشخط على ال 50 تخلي ال 50 هنا. يعني هاي الارقام تكمل، هاي القاصه تصير عندك 10 ملايين وبالعافيه عليك السيارة. هاي تحدي ال 5 ملايين. اليوم الله رزقك ب 25، تشخط على ال 25 تخلي 25 هنا. الباكر ان شاء الله 100,000، تشخط عليها.